نجيك من الاخر، ال réchaud électrique راه ممنوع في ال chantier. مرة ما تجيش تقول لي لا البوطه وكلاطه غضرني، لا خاصني فاش نسخن الطاجين. لا خويا، في ال chantier ممنوع. ولكن ملي كنجي نقول لك ممنوع ولا كنقول لك ما عندكش الحق طيب بال réchaud في ال chantier، خصني نوفر لك ظروف فين تاكل، اللي هو ال réfectoire. متفقين؟ انا ما غنلومش l'HSE ولا سيد اللي كيدوي معاكم، ولا حنا ندوي على النظام، على ال système كما كان. يعني في الاول ما كدير يلا اول مرة ما يبدا ال projet كنديروا واحد ال plan management HSE اللي فيه الكروكي ديال ال chantier اللي كنوفروا فيه يعني فين كاين ال passage piéton، ال passage ديال les véhicules، فين كاين فين من يدوزو مثلا، فين غنستوكيو ال produits chimiques، وفين غنحطوا ال base de vie، ال base de vie اللي فيها ال réfectoire اللي كتحترم الشروط الملائمة للعيش اللي هي l'hygiène. Alors كنوفروا ال réfectoire اللي كيكون يعني الا بغينا نطيبوا فيه بال réchaud خاص يكون تما ال mise à la terre، خاص تكون l'extincteur، خاص يكون يعني بعيد بعيد هذاك ال réfectoire على les produits chimiques بواحد المسافة مهمه، بحال من 10 متر الفوق. متفقين؟ كاين هاد les conditions، هادو ابسط الحوايج، كاين بزاف ما يتقال، mais انا عطيتك ابسط الامور. ندوي انا على حتى système لما كانش مع هذاك السيد اللي غيفورني كي accepter l'HSE غيلقى مشكل. يعني هادو ابسط الامور. متفقين؟ هذا هو الجواب ديالي على واش عندك الحق طيب بال réchaud ولا لا. عندك وما عندك، تهلا.